هتلاقي تأثير الانفجار دوت موجود في الريسورسز بتاعت المحاضرة. هتحطه في folder assets في البروجكت بتاعك. هتختار الاكسبلوجن، هتعمل sprite multiple sprite mode وهندوس على sprite editor. واحنا دلوقتي عايزين نقسم السبرايت ديت للصور اللي هي موجودة عليها. هنيجي نعمل سلايس. في الحالة ديت لو جربت تعمل سلايس اوتوماتيك مش هيقسمها مظبوطة بالظبط، علشان الأجزاء الصغيرة ديت هيخليهم لوحدهم. احنا عايزينه يقسمها بالظبط، كل مربع من ده لوحده. الأجزاء البعيدة ديت مش عايزينه يقسمها لوحدها، فهنيجي نقوله الصورة ديت فيها بالظبط 8 حاجات موجودة فوق، يعني أو 8 أعمدة و8 صفوف، عشان يقسم على أساس كده 1 2 3 4 5 6 7 8. ونفس الحكاية 8 صفوف. فهنيجي نعمل سلايس، هختار grid by cell count وأقوله إن فيه 8 column و8 row، وأعمل سلايس. هنلاحظ إنه أعمل سلايس على كل واحدة منهم. هدوس apply. هندوس على أول explosion واحنا ضاغطين على shift. هنختار آخر واحد عشان يعلم على كل ال explosions. هنسحبهم في الجيم. هعمل فولدر جديد هسميه animation. جوه الفولدرز هسمي الانيميشن دوت explosion واعمل save. لو جربنا نشغل اللعبة هنشوف ان الاكسبلوجن مش ظاهر. ازاي اخليه ظاهر؟ اجي اقفل اللعبة، اتأكد ان السورتنج لاير على البولت او الباور اب او اي لاير قدام الباك جراوند. فاشغل اللعبة دلوقتي، هنلاحظ ان احنا شايفين الاكسبلوجن هنا. احنا عايزين دوت يتم اظهاره عند تدمير الانمي السفينة اللي ضدنا او عند تدمير اللاعب. ازاي نقدر نعمل كده؟ اول حاجة ننظم المشروع بتاعنا، ننظم البروجكت، نسحب الاكسبلوجن ديت ونحطها جوه فولدر سبرايتس. عايزين نفتح كود بتاع البلاير هيلث ونديله هنا this effect اللي هو هيبقى الاكسبلوجن بتاعنا، او البرايفت جيم اوبجكت، او هسميه this effect. وعايزه هنا قبل ما يتم التدمير اعمل instantiate this effect، وعايز المكان اللي ده يظهر فيه يبقى transform position اللي هو البوزيشن بتاع البلايرز، والروتيشن بتاعه عايزه هو 0 مش هنغير الروتيشن. نفس الحكاية ديت هنعملها في الانمي هيلث. هاجي هنا اعمل serialize field private game object this effect، واجي قبل ما ادمره اعمل instantiate this effect، البوزيشن بتاعه transform position، والزاوية بتاعته 0. هنيجي في الانمي هعمل prefab من الاكسبلوجن. نيجي للبلاير واسحب الاكسبلوجن واحطه في this effect، وادوس على الانمي واسحب الاكسبلوجن واحطه في this effect. دلوقتي احنا ممكن نمسح الاكسبلوجن من السين بتاعنا ونجرب ندمر الانمي. هنشوف انه اتدمر بالطريقة دي.